على سلامتكم. يقولوا من الحب ما قتل، ويقولوا اللي مشى الحب في جيش ويحس الدنيا تزهاله، ويقولوا اللي فما جزار في بطحة الحلفاوين يعدي نهاره في المرج والهرج متاع السوق. وفي نهار من نهاراته هو سارح ما بين السقيطة والقرضة، وإذا بها تعدات شابة عدالة لاهي معجرة ولاهي مغمزة، ووجهها قمر مبسوط وشعرها سواد ليل سابل جناحه، وعينيها بعينيها خزرت له وتبسمت وقالت له بلسان السبانيورة الملكون: إيجا عنا فيشتا في المركادي. هو تبرم وطاح على قلاقمه وبكم، ولا عاد يحكي ولا يفدلك، وعينيه دايخة وأمره عجيب. هو على كل حال وتعديت امرأة كبيرة قالت له: يا وليدي كانك عازم على هنا والسترة، أنا أمك نوصلك للرضا، أعطيني 2 كيلو لحم 3 ريالات وأنا نجيب لك اللي باش يهنيك. هكا العزيزة مشات للسوق، دارت ورجعت له بعد العصر وقالت له: شد هاو طيبت لك الحم، هرسته وفوحته وتفننت فيه، غلفت العظم قسيته على شاطرين، تقول عليه عينين العسل اللي سحرتك، عين السبانيورة. الولد فرح ومشى بالهدية يلوج فكتاية عليه حتى لين لقاها هي وجماعتها مكهبين على برمة تغلي بالخبيزة والسلق والحمص، وكل واحد شادد جلف متاع خبز يستنى في اللقمة. البنية خزرت له ما فهمت شيء، أما خذات من عنده الصينية وقعدوا كلاو جميع مع أهلها وناسها، وهكا سبانيورة تاكل وتتبنن، وعجبها الولد وكبر في عينها كيفاش قرا لهم حسابهم وما حرمهمش من الهدية. وتم لهنا في كل قلب عامر بالخير والرضا. خاطركم.